الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. تدل رؤية الثعبان في المنام على الغدر والخيانة في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلى وأعلم. حلم الثعبان يلتف حول الجسم في المنام، فإذا استطاع الرائي أن يقطع هذا الثعبان إلى نصفين فإنه سوف ينتصر على الأعداء، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الحالم أن الثعبان يلتف حول جسمه في المنام فهذا دليل على وجود أصدقاء سوء في حياته يتمنون الأذية له، والله أعلم. كما يمكن أن تدل الرؤيا على المشكلات التي يتعرض لها الرائي في حياته، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الحالم أن الثعبان التف حول رقبته في المنام وقام صاحب الرؤيا بتقطيع الثعبان إلى 3 قطع فهذا دليل أنه سوف يطلق زوجته 3 طلقات متتالية، هيطلق يعني زوجته 3 طلقات، والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء الثعبان الأسود وقامت بضربه فإنها سوف تتخلص من مشكلة كبيرة في حياتها، والله أعلى وأعلم. رؤية الثعبان الأسود في منام الفتاة العزباء دليل أنها تتخذ القرارات سريعة في حياتها ويجب أن تأخذ حذرها، والله أعلم. كما تدل رؤية الثعبان الأسود في منام العزباء أن هناك أحدا ما يتربص بها فعليه الحذر، والله أعلم. إذا رأى النائم ثعبان يطارده في المنام يشير على الحقد، وإذا استطاع الرائي التغلب عليه فهذا دليل على قوته، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الثعبان الأسود في المنام فهذا دليل على وجود امرأة تريد أن تخرب بيتها وتبث الفتنة بينها وبين زوجها، والله أعلم، فعليها الحذر. إذا رأت المرأة المتزوجة الثعبان الأسود في منام فهذا دليل أن هناك أحد يريد أن يؤذيها في بيتها، والله أعلى وأعلم. تدل الرؤيا دي بقى الثعبان الأصفر. إذا رأى الحالم الثعبان الأصفر في المنام دليل على الأوجاع والمشاكل الزوجية فهي رؤيا غير محمودة. رؤية الثعبان الأصفر في منام المرأة المتزوجة دليل اللي هي ممكن يجي لها يعني مرض، والله أعلى وأعلم، فتخلي بالها من صحتها، والله أعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا أنه قتل الثعبان في المنام فإنه سوف يتخلص من مشكلة كبيرة في حياته، والله أعلم. إذا رأى النائم أن الثعبان يطارده في المنام يشير على الحقد والحسد في حياته، والله أعلم. إذا تغلب النائم على الثعبان وقتله في المنام يشير على القوة في حياته، والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر في المنام دليل على الأوجاع العاطفية للفتاة العزباء، والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر للعزباء دليل أن هناك شخصا خبيث يقترب من هذه الفتاة ويحاول أن يخدعها فعليها الحذر، والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر للمرأة المتزوجة دليل على المشاكل الزوجية الكثيرة، والله أعلى وأعلم. رؤية الثعبان الأسود في المنام دليل على الهموم التي تصيب صاحب الرؤيا، والله أعلم. رؤية ثعبان أسود في المنام ويقوم الرائي بضربه دليل أنه سوف يتخلص من الهموم وينتصر على أعدائه، والله أعلى وأعلم. رؤية الثعبان في البيت في المنام دليل أن أهل هذا البيت يتعرضون للحسد، والله أعلم. كما تشير رؤية الثعبان في البيت في المنام أن صاحب الرؤيا سيقع في فخ النصب وسيخسر كثير من أمواله، والله أعلى وأعلم. رؤية الثعبان بشكل عام في البيت في المنام دليل على الغدر والخيانة من أحد الأشخاص، والله أعلى وأعلم. يعني رؤية الثعبان في البيت دي دليل اللي هذا البيت فيه مشاكل كتير، والله أعلى وأعلم.
وفي حال رأى الشخص أنه يأكل لحم الثعبان فهذا يعني أنه سوف ينتصر على الأعداء ويتخلص منهم والله أعلم. كما تشير رؤية وجود الثعبان في المنام دليل أن هناك عدو أو شخصا منافق في حياة صاحب الرؤيا والله أعلى وأعلم. رؤية الثعبان الأبيض في المنام في منام الرأي دليل على الأعداء الذين سيتعرضون لمرض. يعني في ناس في حياة صاحب الرؤية هيعملوا له مشاكل كتير، ولكن بعد كده ربنا هيبتليهم بمرض والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر في المنام دليل أن صاحب الرؤيا سيحدث له علة أو مرض شديد الأيام القادمة والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر في المنام دليل أن الشخص سوف يتعرض لشيء خطير ينبغي الحذر منه والله أعلم. رؤية الثعبان الأصفر من الرؤيا الغير محمودة والتي يمكن أن تكون دلالات سيئة على صاحب الرؤيا والله أعلم. رؤية الثعبان الكبير في المنام دليل على أعداء حاقدين على صاحب الرؤيا فعليه الحذر. رؤية الثعبان الكبير في بيت الرجل المتزوج دليل أن هناك مشاكل بينه وبين زوجته أو أقارب زوجته والله أعلم. رؤية الثعبان الكبير في المنام رؤية لا تحمل دلالات خير مطلقا بل ترمز للحقد والكراهية والله أعلى وأعلم. الثعبان الأخضر رؤية الثعبان الأخضر في المنام خاصة إذا تمت رؤيته في البيت دليل على الخير والرزق الذي يحصل عليه أهل البيت والله أعلم. كما ترمز رؤية الثعبان الأخضر في منام الرجل وليس المرأة بشكل عام. يعني الرجل بصفة عامة لو شاف الثعبان الأخضر في البيت دليل على الرزق والخير اللي جاي له والله أعلى وأعلم. أما رؤية الثعبان الأحمر تدل رؤية الثعبان الأحمر على الخداع والنفاق وإظهار المحبة من الخارج والكراهية من الداخل. يعني اللي يشوف ثعبان أحمر يبقى في حد بيظهر له المحبة من خارجه من أمامه يعني، ولكن هو من الداخل بيكرهه فيخلي باله. كذلك رؤية الثعبان الأحمر في المنام دليل على وجود شخص في حياة الرائي يتمنى الضرر له والله أعلم، ولكن هذا الشخص للأسف من أهل بيته. وتعني رؤية الثعبان الأحمر في المنام أن صاحب الرؤيا قوي ولا يفضل الاعتماد على غيره في حل مشاكله والله أعلم. رؤية الثعبان على السرير رؤية بقى الثعبان على السرير في المنام وإذا استطاع الرأي قتله فإنها إشارة بموت زوجته، وإذا قام بتقطيعه فيعني الطلاق. اللي يشوف الثعبان على السرير أو على فراش الزوجية يبقى هيطلق زوجته، إنما لو هو قطع هذا الثعبان والله أعلم يبقى هيطلق زوجته والله أعلى وأعلم. وإذا شاهد الرأي في منامه ثعابين صغيرة على السرير فهذا يعني أنه سيرزق بأطفال في المستقبل والله أعلم. لذا فرؤية الثعابين على الفراش في المنام تحمل دلالات جيدة كالأطفال وسيئة كموت زوجته والله أعلم. بينما إذا كان صاحب الرؤيا مريض فإن الرؤيا تعني أنه سيموت، ولكن لو صاحب الرؤيا مريض ورأى الثعبان يعني على الفراش أو على السرير ده برضه دليل اللي هو هيموت والله أعلى وأعلم. وفي بعض الأحيان إذا شاهد الرأي ثعبان يخرج من فمه فهذا يعني أنه سوف يتخلص من مشكلة كبيرة تؤرق حياته والله أعلم. واللي يشوف كذلك اللي الثعبان بيخرج من فمه من بقه يعني يبقى في مشكلة كبيرة، ولكن هو هيتخلص منها إن شاء الله، ولكن بعد ما هيكون تعب من هذه المشكلة كتير يعني وعملت له مشاكل كتير في الحياة، ولكن دي بشرى للي هو إن شاء الله عز وجل هيتخلص من هذه المشكلة والله أعلى وأعلم. وإذا رأى صاحب الرؤيا أن الثعبان اللي يشوف بقى الثعبان ملتف حوالين رجليه وقطعه 3 قطع يبقى دي دليل اللي هو هيطلق زوجته 3 طلقات ورا بعض. اللي يشوف الثعبان ملتف حوالين رجليه وقطعه 3 قطع دي دليل اللي هو هيطلق زوجته 3 طلقات ورا بعض والله أعلى وأعلم. طبعا لكلمة علي الطلاق بال3 دي لا تجوز أصلا ويحسب طلقة واحدة
وكما يشير أيضا الثعبان ملتف حول الرجلين في المنام، دليل أن صاحب هذا الرؤيا عليه ضغوطات كثيرة في الحياة ومشاكل في الحياة والله أعلم. كما تدل الرؤيا أن هناك امرأة في حياة الرائي تريد الإيقاع به في علاقة غير علاقة مشبوهة، علاقة محرمة. اللي يشوف كذلك برضو أن الثعبان ملتف حوالين رجليه، في امرأة بتحاول تقع به، بتعمل له فخ كتير فيخلي باله والله أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.